السلام عليكم عبي ديالي داينك. حاليا كنتواجدوا في الشانيه. اذا هبطنا من هنا عبي ديالي غنخرجوا في العيون. الحق ما نطوش من هنا، نقول بحال عيد عبي ديالي. شوف ايه غنخرجوا عبي ديالي داينك. غنقولوا مع الدرب هذا فين هو. شوف ايه غنخرجوا، تبعوا مع الفيديو ان شاء الله خير عبي ديالي. شوف ايه غنخرجوا داينك. الدرب هذا كيشافي راه او كيخرجنا العيون. ها هو النيات تاعنا. دابا غنقولوا فحال هكذا عبي ديالي. هاجي تاعنا كعبي ديالي فيها خرجوا تاعي. تبعوا معايا في الفيديو ان شاء الله خير. فيها يخرجوا لنا الدروب هادو تاعينك. هاجينا عبي ديالي، عندكم فين تشوفوا عبي ديالي في هاد الدروب. هاجينا عبي ديالي، غنخرجوا في واحد الدرب هنايا عبي ديالي في النيارين. احسن درب كاين في النيارين هو هذاك عمي ديالي. هاجينا عمي ديالي، هاجينا با ديالي. ها هو الدرب هذا غنخرجوا فيه. هاد الدرب هذا الله ينعل الشيطان، كانوا خصهم يشميو هاد الدرب الشاوني، درب شاوني هذا كانوا خصهم يشميو هاد الدرب الشاوني. هاجينا عبي ديالي، شو هذا الدرب غنخرجوا فيه تاعينك. الله يا المغرب وديما المغرب ديما مشينا. شو هذا درب خرجنا فيه عمي ديالي. هاجينا با ديالي تاعينك. دنيا كيفاش النية انا نقية عمي ديالي. تحياتي لواحد الاخوان اللي كيشكشف هذا الدرب هذا يا عمي ديالي. وشوف فين غنخرجوا عمي ديالي تاعينك. ها نتوما الاخوان ديالي، وشوف فين غنخرجوا تاعينك. غنخرجوا عمي ديالي مباشرة هذا عمي ديالي في النياري. هاتي كيف خرجنا عبي ديالي، خرجنا عبي ديالي في النياري.